السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا اللايك واللي حاب يشترك يشترك. يعني صراحة bon انا ما نديرلكمش الفيديو، سمحوا لي parce que ما نديرش انا. المهم شفنا الفضيحة تاع الاعلام هذه، يعني ما كاش السيد هضر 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 بالطليانيه، والطليانيه ما كاش يعني اللي يفهم بزاف. حنا تاعنا كي تجي تشوف بالك français anglais، mais الطليانيه شوية. Bon c'est pas notre faute كيما يقول لك، mais اللي جابوه معاه يترجم تقول شغل هاوي هاوي، شغل normalement كيما هذا يهضر كلام يعني كيما نقولوا بالايطاليا لازم تجيب واحد professionnel، مترجم professionnel. والاخطر كيما يقول لك يعني سمعنا الصحفيين واش يهضروا، واحد قال لك واش حنا هذا باغي نطيحوا له ولا كيفاه؟ يعني هادي non ماشي هكذاك، non non ماشي هكذاك. وزيد راهي مشات في اليوتيوب، هذا capable يشوفها الصحفي، هذا capable ي attaquer en justice الصحفي اللي يهضر هكذا، parce que t'as pas le droit.